نعم، شو بدك؟ شو هي؟ قومي بدي اقعد. أمير عم نحضر مسلسل، روح اقعد بغير محل. يعني ضروري تاكلي شحاطة؟ أخوك الصغير عم يقول لك قومي قومي قومي. يسن قوم. طب أمير قومت شادي وقعدت مكانها، شو بدك مني؟ عم نحضر تلفزيون. قوم لأخوك. أعطوني السحر بسر. بابا ليش قاعدين هون؟ بسبب هداك الكائن. أخوكم الصغير بابا، ما عليك. شكشك ثيابي، شكشك ثيابي.